شاخت على درب ظلام خلائق، والتيه في عين الظلام تلبدا. ونظرت نفسي والضياع يهدني، ما نلت مني منبعا أو موردا. كمد وكم جحظت قلوب قاحلة عطشا لمن يأتي الثمام موردا. من ذا الذي يفري الغياهب بالضياء ويذيب فجرا في القلوب تجمدا؟ شيم عليها قد أقمت مدائني، فانهار كل ذوي الخصال تجردا. ما كان قلب في الشدائد ضائقا إلا ضريرا عن مغيثه موصدا. لما تساقطت الشمائل أهلها أبدى الجمال من الخيال محمدا. فتضاءل الدوء القديم محدقا بطليعة وجرى لينتسب الهدى. نفس زلال عزبة فاستنسخت من ذا الذلال فصاحة وعقائدا. فمتى أتاك ابن الدخان موسوسا والطهر ينعم في رحابك عابدا؟ لو كنت ذا بدء الخليقة يومها فلظل حتى الآن يزعم ساجدا. أيديه يا رحمات قلب سحائبا، حطت على جرح الضعيف فضمدا بك. قد تباهى الجود كيف عجنته وطلقته غيثا يسير مغردا. منه الوداعة باسم بستانه وكأنه غلب الخريف وبددا. من غيره تسقي يداه شفاعة، فسواه من تبغي الخلائق مقصدا. ولواء حق قد تخير آجلا، فاختار بين يديه أن يتوسدا. بوركت يا أرضا خطاها المصطفى، وجناح وحي للسماء تصاعدا. حضئ الفؤاد ويا لحظي كلما أحرقت نبضا في هواك تجددا. كالناسك الولهان أفنى عمره شوقا ونجوى هائما وتهجدا. فشقيت بين محبتي ورجائي وشفيت باسمك 5 مرات الندى. صلى عليك الله يا مختاره، ما ظل في البطحاء صوت أو صدى.